100 عام على وعد بليفور، وعد من لا يملك لمن لا يستحق. 100 عام من الظلم و100 عام من الاستبداد. 100 عام قسمنا وشردنا واعطى مشردين مكاننا. وعد اعطاهم وطن مش ملكهم لشعوب مشردة بكل الارض. نحن للأسف عم نعيش بتاريخ فاسد. بعد 100 عام من الوعد البعض من العرب بلشت تلهث للتطبيع مع دولة إسرائيل. أخذوا محل بريطانيا ووقعوا عقود كثيرة غيره، وطلع البعض منهم مغرم بمصافحة الصهاينة وأخذ الصور التذكارية معهم. موطن آبائكم وأجدادكم مجرد كذبة وكذبتوها، ومجرد متاجرة بأفكار غبية ومزعومة. لو كانت فلسطين موطن آبائكم وأجدادكم، ولو كان لكم الحق في أرض فلسطين، ما كنتوا بحاجة لوعد. الحق التاريخي والقومي مش محتاج لوعد من حد. فلسطين لإلنا شئت أم أبيت. اغتصبتوا أرض مش أرضكم وقعدتوا تحلموا فيها بشي اسمه وطن. لو يعطوكم مليون وطن رح تضلوا مكروهين، رح تضلوا مكروهين من كل العالم. والله بصراحة يا هتلر أنا زعلان منك كثير. ساتر. انتوا الصهاينة عبارة عن نفايات بشرية رمتها الشعوب الغربية على فلسطين. مجرد مجرمين قتلتوا وأرهبتوا وهجرتوا أهل فلسطين المسالمين. تتحدثوا عن السلام وانتوا في واقع الحال المؤسس الرئيسي لكل أعمال العنف والدمار. أي سلام بتحكوا عنه؟ وما زال طرد الفلسطينيين من بيوتهم قائم لحد اليوم. رح يجي يوم ودولتكم تنهار لحالها لأنها أصلا مبنية على باطل. أنا بعترف إنه إقامة وطن حق لكل شعب، بس مش بسرقة وطن شعب آخر. لهيك شوفوا لكم أرض ثانية. قد ما تشردوا وقد ما تشتتوا لازم تعرفوا إنه في ناس في فلسطين جذورها ضاربة لتحت بعمق الأرض. إحنا شعب أسطوري ولا عمره بفكر يستسلم لو شردتوه بكل الأرض. أمل العودة شفته بعيون جدي، ولو أنا ما رجعت رح يشوفوه ولادي. بنعتذر منكم على عدم ترجمة الفيديو، بس لا تخافوا حتلاقوا خون منا يترجموا لكم لتفهموا، زي ما لقيتوا يلي باعكم وساعدكم واشترى لكم ووقع لكم من العرب. هلو everybody lotion، كيفكو يا صهاينة؟ خلاص ملقت 100 سنة، خلص ملقت. شوفوا لكم مكان ثاني. والله وين نوديهم؟ والله لا اعملكم وعد مسادور، نوديكم نرجعكم على بريطانيا. والله الا اوديهم على لندن اقنعهم انه الهيكل المزعوم تحت ساعة بيج بن. ساتر. خلص يلا اقلبوا وجهكم. خلص بكفيكم 100 سنة اقلبوا وجهكم. شو هذا؟